التي الفيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. عندنا سؤال اليوم: السعادة مصدر تاعها هو راحة البال ولا المال؟ ما هو أساس السعادة؟ طبعا اليوم عندنا مدخل إلى الفلسفة بالنسبة للشعب اللي يقراون الفلسفة لأول مرة، كما الشعب العلمية، التقنية، اللغات، السنة الثانية إلى غيرها. معكم الأستاذ بومدين للفلسفة. نحاول أننا نعطيكم نبذة تعريفية حول الفلسفة، ونبدأ بهذه الوضعية المشكلة ولا مثال. اختلف صديقان حول اساس السعاده. اسمع، عندي السعاده، عندي محمد اساس السعاده هو راحه البال، وعندي علي راه يقول بلي اساس السعاده هو المال. سما راحه البال ولا المال؟ وشكون اللي عنده صح؟ من منهما على صواب؟ لانه هذه الوضعيه المشكله طرحت لي سؤال: شكون اللي عنده صح؟ من منهما اقرب الى الصواب؟ ولا نقدر نعبروا عليها بهل، لانه عندي شخصين متعارضين ولا رايين متعارضين. هل السعاده ولا اساس السعاده مادي، المال الى غيرها، ام اساسه معنوي، راحه البال الى غيرها؟ الموضوع هنا نقدروا نعتبروه ولا يدور حول السعاده، ونقدروا نعتبروه ذو طبيعه فلسفيه، سؤال فلسفي. لذلك في الفلسفه كم راح تتعرضوا لاسئله، هذه الاسئله تتناول قضايا مثل السعاده، ولكن هذه القضيه تلاحظوا بلي عندها زوج اجوبه، ماهيش كما الرياضيات مثلا 1+1=2، وماهيش كيما الفيزياء عندك قانون ثابت لازم تطبقه باش تكون الحل صحيح. حالة هذا السؤال أنه موضوع خلافي، محل خلاف. محمد وعلي ما همش متفاهمين، كل واحد راه متبني رأي مغاير. لذلك فهو الفلسفة راح تتناول مواضيع خلافية مثيرة للجدل، متعددة الآراء، فيها بزاف آراء، على الأقل رأيين. وبالتالي نتناول في الفلسفة شركم راح نقراو قضايا ذات طابع خلافي ولا جدلي، بحثا عن الإجابة الأقرب إلى الصواب، وينها القريبة للصواب، لأنه كاش إجابة نهائية هنايا ولا إجابة واحدة، والتي تمتلك حججا اقوى واكثر اقناعا. بعد نشوفوا الجواب الاكثر اقناعا ونتفقوا عليه. صح. بالنسبه لمفهوم الفلسفه، دوك نجيو لمفهوم الفلسفه. طبعا هي مش كلمه عربيه بل معربه لغه، اصلها يوناني، مكونه من مقطعين: فيلو وتعني محبه، وصوفيا تعني الحكمه، وبالتالي تعني كلمه مركبه محبه الحكمه ولا الحقيقه. اطلق هذا المصطلح هو فيثاغورث على كل طالب وراغب في المعرفه. فيثاغورث هو فيلسوف ورياضي يوناني عاش في العصر اليوناني قبل الميلاد. اصطلاحا هي تفكير عقلي وتاملي. سما في الفلسفه راح نخدموا بالعقل والتامل والتعمق في القضايا المعنويه والمجرده، عبر تحليلها وفحصها بهدف بلوغ حقيقتها. نحاول نعرف حقيقه العداله او اساس العداله، الحريه، الاخلاق الى غيرها. تاريخيا كي نجو من الناحيه التاريخيه اش نصيبوا باللي ظهر الفكر الفلسفي كنشاط تاملي، ولو انه كاين محاولات من قبل، ولكن اليونان تميزوا بالنضج الفكري في بلاد اليونان حوالي القرن السادس قبل الميلاد، كثوره وتمرد على من تمردوا على التفسيرات الخرافيه، لانه الخرافات والاساطير كانت منتشره كما كانت منتشره في جميع الامم السابقه ولا الامم الحاليه. وبالتالي فالتفكير الفلسفي هو الثوره وتمرد ضد التفسيرات الخرافيه والاسطوريه المنتشره. بمعنى كي يطرح واحد سؤال يقول مثلا كيف تتساقط الامطار، السؤال هنا ولا الجواب هنا يكون خرافي، فالفلاسفه كما بيثاغورث كما طاليس ما عجبهمش هذا الجواب، وحوسوا على جواب يكون منطقي ويكون عقلاني حول الوجود بصفه عامه. اول فيلسوف من الناحيه التاريخيه نقدر نعتبره طاليس، لانه طرح اول سؤال بطريقه فلسفيه وحاول يجاوب بطريقه فلسفيه: ما هو الاصل الاول للكون؟ والفكر الفلسفي هذا مر باربعه عصور. معناتها الفلسفه عندها اربع عصور مرت بها: مرحله النشاه لدى اليونان مثل افلاطون، ارسطو الى غير ذلك، ثم نجد الفلسفه الاسلاميه لدى فلاسفه المسلمين كما ابن رشد، كما الكندي، كما ابن سينا الى غير ذلك. ونصيبوا كذلك في العصر الحديث معناتها بدايه من القرن السادس عشر والسابع عشر نصيبوا ديكارت الى غيرها، وفي العصر المعاصر نصيبوا بزاف فلاسفه كما راسل وغيرهم. مباحث الفلسفه، ما هي مجالات الفلسفه؟ الفلسفه يا اما تطرح سؤال حول الوجود، معناتها الوجود اللي عايشين فيه، سواء وجود الكون ولا وجود الاشياء ولا وجودنا نحن ولا وجود مادي ولا وجود معنوي. عندنا المعرفه، كيف نعرف، لماذا نعرف، ما الذي يمكننا نعرفه، طريق المعرفه الى غير ذلك. وعندنا القيم،
القيم كما الخير والشر، كما الجمال، كما الاخلاق، كما العلاقات الانسانيه وغيرها. تسمى هذو المجالات يا اما حول العالم الخارجي، حول الفكر، ولا حول السلوك تاع الانسان والقيم التي تتضمنها. دوافع التفلسف، ما الذي يدفع الانسان الى التفلسف؟ شو هو التفلسف؟ هو ممارسه التفكير التاملي، لأن الفلسفه هي تراث وهي تاريخ، بينما التفلسف هو عمليه ونشاط وفعل، فعل وممارسه. باش يتفلسف الانسان لازم اولا يشعر بالدهشه من موضوع ما، كما هنايا نشعر بالدهشه مثلا من كيف احقق السعاده، وكيف اصل الى السعاده، وما هو الاساس والسر لكي اصل الى السعاده. هل راحه البال؟ هل هو المال؟ هل هو الدين؟ هل هو طاعه الوالدين؟ هل هو العمل الى غيرها من الاحتمالات ولا الاجوبه الممكنه. وكذلك التساؤل، اهم حاجه في الفلسفه هي التساؤل. وهنا في الفلسفه السؤال اهم من الجواب، لانه الجواب كل واحد يجاوبه، ولكن لازم نتساءل ولازم نطرحوا تساؤلات عميقه وذات ذات تحفيز ذهني تخلينا نفكروا. وكذلك الشك، بمعنى دائما نشك في الاجابه، والشك هو تردد بين القبول والرفض، معناتها من يقبل الفكره من يرفضها، وانما ما بين بين. لذلك في الفلسفه ما عندناش يقين تام، مانيش متاكد 100%، دائما هناك شك. خصائص التفكير الفلسفي، باه يتميز التفكير الفلسفي المميزات تاعو انه مجرد ومعنوي، معناتها دائما تدرس حاجه مجرده ومعنويه. الحاجه الزوجه انه جدل وخلاف، بمعنى الفلسفه دائما عندك خلاف، ما عندكش اتفاق، مستحيل الفلاسفه يتفقوا. تامل وتعمق، دائما الاجابه ما تكون سطحيه. عدو الفلسفه، كاين زوج اعداء للفلسفه اللي هما الجهل واللي هما الخرافات والاساطير. الفيلسوف يرفض رفضا قاطعا انك تفسر له حاجه بالخرافه، ويرفض رفضا قاطعا انه تقول له معليش هذا الامر لا تعرفه وتقبل الامر. هو ما يتقبلش الجهل وما يتقبلش الخرافه. بالنسبه للفيلسوف التفسير لازم يكون منطقي، لازم يكون مقبول منطقيا وعقليا مقنع، لانه انت تخاطب شخصا ما وتقدم اجابتك، فاجابتك لازم تكون بشكل منظم وليس عشوائي. كذلك متعدده الحلول. في الفلسفه عمرك ما تجاوب واحد، لازم تصيب عده اجوبه، لانه هذه هي طبيعه الفلسفه. واجابتك تبقى مجرد راي، ما تقدرش تفرضه على الناس، وما تقدرش تقول انا هو اللي على صواب والناس كامل غالطين. لا، رايك هو مجرد راي من بين عده اراء. ولذلك لازم الفيلسوف يتميز بالتواضع. لذلك فيثاغورس ما قالش الحكيم، قال محب الحكمه، معناتها من يريد ان يصل الى الحكمه كنوع من التواضع. وكذلك احترام الراي الاخر، لانه كل واحد حر في الجواب ولا في التصور اللي يشوفه، وبالتالي ما نقدروش نفرضوا ارواحنا على ولا حلولنا على الاخرين. خلاصه القول من هذا كله، الفلسفه شي هي ولا التفلسف؟ الفلسفه قلنا تراث ولا افكار الفلاسفه، والتفلسف هو عمليه يمارسها الفرد. التفلسف هو نشاط ذهني وتأملي في قضايا مجردة، لأنه هنا الفلسفة تقابل العلم. العلم يدرس الملموس كما السبورة، كما المعادن، كما الجدار، كما الأمطار، هذه أمور علمية. بينما الفلسفة تدرس أمور معنوية كما شفنا، كما العدالة والحرية، صح؟ ومن بعد عندي في قضايا مجردة خلافية، دائما فيها خلاف، سعيا نحو ولا بحثا عن الحقيقة في حدود طاقة الإنسان. دائما التفلسف يكون في حدود قدرات الإنسان، بمعنى الإنسان عنده قدرات ذهنية، قدرات تأملية، فالإجابة تكون في هذه الحدود. وهكذا نكون لدينا تصور عام عن الفلسفة. لذلك بالنسبة اللي يقراوا الفلسفة لأول مرة راهم رايحين يقراوا معناتها مواضيع معنويه، وهذه المواضيع فيها خلاف وجدل، فيها الموقف الاول والموقف الثاني وحتى ممكن الثالث، ونحاول اننا نستمع الى اراء الفلاسفه. كل فيلسوف واش يقول، الفلاسفه اللي يقولوا فكره واحده نديرهم في جهه واحده. مثلا الا كاين محمد واسماعيل ومصطفى يقولوا اساس السعاده وراحه البال، هذو كامل نديرهم في منا على الجهه اليمنى، وعلي ومثلا وفؤاد الى غير ذلك يقولوا اساس السعاده والمال، ما نديروا منه، وبالتالي يبدا عندنا موقفين متعارضين. ثم كما شغل رانا في المحكمه نسمعوا الاول ونسمعوا الثاني، وبالتالي نوصلوا الخلاصه ولا نتيجه ولا مخرج لهذا الجدل. هذا معناتها بتصور نوعا ما مبسط للفلسفه ولا ماده الفلسفه اللي كنا تقراوها. لذلك هذه فكره اوليه فقط، ان شاء الله تكون الامور واضحه نوعا ما مبدئيا، وان شاء الله بالتوفيق والسداد للجميع، خاصه طلاب البكالوريا في جميع الشعب، مع شعبه اداب وفلسفه. بالتوفيق للجميع، وان شاء الله يكون عام موفق وبدايه موفقه باذن الله. كان معكم الاستاذ بومدين للفلسفه. بالتوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.
هادي الفيل